بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الاوفياء، زبايننا الكرام، مرحبا بكم. طلعوا معنا، ماشي طلعوا معنا، هذا يبارطاجيو هنا هذا فيديو. جيناكم فيديو البارح درنا لكم live retard شويه، ما طلعتوش معنا bien. دخلت بضاعة تاع tapis تاع عيد اللي راكم تسقسيو عليها بزاف. قاصحة قاصحة. قاصحة قاصحة. قاصحه. الاخضر راه نشاط برك. خوتنا هذه سولديناها لكم قد هذه الاخضر 250 تاع الجلد، هاي مازالت متوفرة 250. عندنا تاع الصالو 400، عندنا تاع ال chambre. دخلوا les couleurs، les motifs كامل، antidérapant، anti-tache، راهي متوفرة على راسها في المحلات الاثنين 240. نعرف تشوف les couleurs. دخلتنا خوتنا، دخلتنا هذه ربي يبارك قوه. هذه شوف في الفيرساس، في الفيرساس في ال marron. خوتنا بارطاجيو لنا ال live هذا، ربي يحفظكم ان شاء الله، وسامحونا راه ساعة ساعة نتاخروا عليكم في ال live، في الفيديوهات. رانا على قدم وساق كما يقولها المعلق الاول. رانا على قدم وساق. راك تشوف الله يبارك دائما retard، بصح الله غالب ساعة ساعة لازم نديروا لهم فيديوهات باه ما ينساوناش. خوتنا دخلتنا هذه متر 60 على متر 32، antidérapant، anti-tache، 240 فقط. فيها بزاف الوان واشكال هكذاك مجيبه، الوان واشكال. المهم فيها موتيفات بزاف، هاي بالورده كذا تاع الخطوط هذه الله يبارك يدومونديا بزاف. بصح ما حليتليش les couleurs كاملة الاخضر. ربي يبارك. هذه بضاعة راهي متوفرة في المحلات الاثنين بالجملة والتجزئه. مرحبا بكم خاوتنا. هاي 240. حل حل الكادر هذاك يشوفوه مليح. حل اجبد، شوف اجبد روح من هنا. 240 متر 60 على متر 32. كاين اللي يحب يديرها في ال chambre، كاين اللي يحب يديرها في الصالون. نص بكا بلال يبان الكادر برك هكذاك هكذاك. 240 متر 60 على متر 32. فيها بزاف خوتنا، فيها بزاف les motifs وفيها les couleurs. اي وحده عجبتها couleur ولا motif باهي دير la capture، باذن الرحمن تجي الصباح تلقى ال tapis اللي تحوس عليه. هذه متر 60 على متر 32، 240. كاين اللي يديرها في الصالون، كاين اللي يديرها في ال chambre، كل واحد وين يحب. كاين اللي عنده صالون صغير تجي هذه برك، راك شايفه هذه 240، 240 فقط. زيد نعرف لي تشوف تاع عمي البيلا. زيد شوف هذه ثاني كيف كيف متر 60 على متر 32، 240، 240 فقط. خوتنا تاع ال défaut جبناها اليوم خلاصنا، انا درنا لها live البارح. 240. اي كاينه البضاعة خوتنا، كاينه بضاعة متوفرة في المحلات الاثنين. ميت الله يبارك. ديسون فيرساس بال doré، مضروبة بال doré، هذه قوة هذه. 240. هبط هبط بان نزيدو دوك نديرو لهم live على deux panneaux خاوتنا. دخلنا deux panneaux، trois panneaux، دوك نديرو لكم فيديو عليهم. الله يبارك غسل على الشبوبي برك. خوتنا كثرونا ال partage، ربي يحفظكم في الفيديو هذا، ربي يحفظكم ان شاء الله، وربي يتقبل منا ومنكم الصيام والقيام ان شاء الله. غير فيرساس 240 متر و60 على متر 32. كاينه في القمره في كذا من هي شايفه هذه 240. زيدنا على تشوف تاع الصالو واش عندنا تاع الصالو. هاي خوتنا زوج على ثلاثة تاع صالو 400 ألف. الله غالب كنا مع الأشغال، دخلت البضاعة وذاك ما نظمناش bien الحالة. قلنا زوج على ثلاثة 400 ألف. هز معاها مجيب، ما تخافش راك عاون خوك. 400 ألف. هاي زوج على ثلاثة 400 ألف تاع القمرة تاع كذا مضروبة بالأصفر. عمك البلا. السلام ورحمة الله، تفضل خويا مرحبا بك. 400 ألف زوج على ثلاثة تاع عمي بيلا، هذه زوج على ثلاثة. مرحبا بكم خاوتنا. بضاعة هذه تصيبوها في المحلات الاثنين في بوعروة وفي لندريولي. اروح تشوف نعطيهم شوية تاع الليكس هذا تاع عمي tapis d'or. خوتنا عندنا اللي يحبوا ال luxe، tapis خشين كذا هكذا في تاع عيد. هاي دخلتنا بضاعة، les couleurs، les motifs. شحال هذيك الاخضر؟ 19. هذيك شوف لي البوردو هذيك شحال؟ 15. هذه البوردو هذه شحال؟ زوج على ثلاثة 15 ونص. اروح زيد اعطيني تشوف واش عندك. وهذه زوج على ثلاثة، هذه بال gris كذا. مدريد. مليون ونص. مليون وخمسين، ماشي مليون ونص، مليون وخمسين. خوتنا هذو اللي يحبوا ال tapis luxe وذاك، هاي كاينه les couleurs، les motifs، هاي على راسها السلعة راهي على راسها. مرحبا بكم خوتنا، متوفرة في المحلات الاثنين. عندنا زوج محلات، محل في بوعروة ومحل في لندريولي داخل ولاية سطيف. زيد نعت لي تشوف، زيد نعت لي les couleurs تشوف. ها 1550 الله يبارك في ال marron كذا. خوتنا هذه بضاعة. شوفوا هذه جاية في الليك صح، الشعرة تاعها ما شاء الله. كاين اللي يحب ال tapis هذا الخشين يطرحوه في العيد، مدخلوا les couleurs كامل. مرحبا بكم خاوتنا، les couleurs كامل راهم متوفرين. زيد نعتلي هاي ال gris تاع الكادر هذا، هذه tendance هذه الاخضر، فيها ال marron تاعها ما علقتهاش. فيها ال gris وفيها ال marron. ميم خاوتنا البضاعة راهي متوفرة في المحلات الاثنين. مرحبا بكم. دوك باذن الرحمن نخلصوا الفيديو هذا، نزيدو نديرو لكم فيديو على ال deux panneaux وال trois panneaux. دخلونا les coffrets، تابعونا وصحة سحوركم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.